امي اصرت انه انا اعمل اللبن علشان انا ما بعرف اعملها. So بس يا إله، شو المطلوب؟ شو المطلوب؟ تعال جيبي هذا. نمشي داير بيقولوا عم يمشوا بالمقلوب. شو المطلوب؟ خلص. ايش اعمل؟ ده كله هذول ديريهم، وهذا ديريه، وهذه الشهادات اللي زي الخفاءة هذه. خفاءة، حاضر. نعمل فيها. حاضر. لسه شوية ملح ونخلي واحدة. على الخفاءة؟ على اسمها خفاءة؟ ولا blender؟ ايوه هذه مش محتاجة لهذيك اللي فيها. بنحط اللبن. كمان واحدة كبيرة. بسم الله. رش ملح، ضل حركي فيهم. على نار هادية؟ بس أول شيء مريم قبل النار. تولعش النار هذه. يعني أحرك الهاي على نار بدون النار هاي. بدون النار. ملح قديش يعني؟ رشي. رشي شوي. خلص ضل خففيهم. طيب ايوه خليهم مية، خليهم يصيروا مية. Okay. حامض اللبن. ما جربتوش بتعرفي؟ حامض منيح. ايوه خليهم زي المي. مو حامض حامض بس انه منيح. قوم هات الكرسي يا إيلان. وين اقعد؟ على راسي يما اقعد. وين اقعد؟ يعني كيف بدهم يصيروا مي يما هيك؟ بتتحركي هيك بدهم يصيروا مية. طب ليش مش على ال blender مثلا؟ على الماكينة؟ مش محتاجة تقعدي تغير تعمليها. أما هي طريت، هي أما هي طريت أصلا. صارت مية. أعملها؟ أعملها لإلك. شو بدك تعمل؟ بدك تحرك؟ ايوه حرك حرك. هذا ابنك شكله راح يطلع طباخ، بدخل حاله طبيخ. بدخل حاله بكل شيء، بحب يستخدم كل شيء، بيجرب كل شيء، بحب يجرب كل شيء صح؟ شو هذا؟ ضربتني. ما عجبني شكلها فوق. بحكي ما عجبني شكلها فوق. شو يي طرطشت برا؟ خلص يا إيلان تعال. طرطشت خلص، يسلموا ايديه إيلان يما، والله برافو عليه. تعال هذه اللي لك اعطيتك اياها. طب شو اعمل؟ ولا الغازات ولا. ايه هذا ما بده يركب لنا الكهرباء. لا عمل كل شيء امبارح، شافه. شا حكى بده يعملها؟ عمل كل شيء. خليتها على نار هادية. هلا لحاله بدون مي بصير. طيب بعد ما يصير مي شو بتعملي؟ بس يخلص يغلي بصير يغلي بنسقط حاله. تحطيش عليه مي؟ هو مي بصير مي بدون هي، شايفة؟ خليه بغلي. بنضلنا نسوي هيك؟ ولا ايدي وجعتني. ولا بكزبر هذا اذا بتتركيه. تعالي يا ايلان، تعالي حبيبي، بس شوي شوي ماما ما تكبهمش. Okay. متطلع كيف طرطشت هناك. خلص انت وقف عادي، انت ولد وقف. ما بحب اوقف. وين رايح؟ ما هيك. Okay. ايوه ضلك حرك. انا بدي اضل احرك انا. شو المطلوب؟ نمشي داير بيقولوا عم نمشي بالمقلوب. برافو برافو، حرك مرة هيك ومرة هيك. ايوه بس مش انه اوعك الغاز. ها شو هذه اسمها؟